يرشد تطبيق كاكتس مستخدميه بالخطوات الضرورية اللازمة لإنجاز المهمة التي يرغبون بالقيام بها، والتي تتراوح بين إتمام وثائق رسمية وطلبات الحصول على تأشيرات الدول وحتى برامج الحمية الغذائية ووصفات الطبخ. والعقول الثلاثة التي وراء هذا التطبيق الذي يستخدم الهواتف الذكية والذي أصبح شائعا جدا في لبنان هم نادي الشمالي وبسام سيف وليا دنيا. كاكتس هي انه اتس بيرسونال اسيستنت، او اذا بدكم سكرتير، كل واحد بينزلها على التليفون تبعه. ويضيف مطورو التطبيق نحو 20 برنامجا جديدا يوميا له في استجابة للبحث والاقتراحات المستخدمين عبر وسائل التواصل الاجتماعي. بسبتمبر بلشنا نطلع بالفكرة، بلشنا نكتب البروجرام، نعمل ابلكيشن، نزلناها اوفيشلي باخر مارش على الاسواق، ومن وقتها صار في كثير عالم عم بينزلوها، صار عندنا اكثر من 12000 مستخدم. وبينت ليا دنيا كيف أنهم توصلوا إلى فكرة هذا التطبيق وما هي الدوافع والحوافز. فكرنا بنطلع بفكرة كاكتس لنساعد حالة شخص عايز يعمل حالة معاملة. وكشف مطورو التطبيق عن خططهم المستقبلية قائلين إنه سيسمح لمستخدميه قريبا بإضافة برامجهم الخاصة، كما عبروا عن تفاؤلهم إزاء الترويج لتطبيقهم على مستوى عالمي. كاكتس شفتها على فيسبوك، جربتها للابليكيشن. مش انه فيك تعمل عادة، فيك تعمل فيزا، فيك تروح تسأل اهل، تحكي عالم تعمل فيزا، بس هو الحلو بكاكتس انه انت بصير فيك تتكل على حالك. يعني انا حسيت حالي انه انا فيني اعمل حيلا شيء. ومثل مطورو تطبيق كاكتس لبنان في ورش عمل ودول مختلفة مثل القمة العالمية لريادة الأعمال في دبي في سبتمبر الماضي، حيث كان تطبيقهم بين الأعمال العشرة الأولى المتصدرة. ووفقا لصفحة كاكتس على فيسبوك فإنه صنف ضمن أكثر 5 تطبيقات مجانية شعبية على أجهزة آيفون في مارس الماضي في العالم العربي.